السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اورتو سمايلينغ، القناة اللي كترافقكم باش يكون عندكم ظهر مقاد وابتسامه زوينة. اليوم غادي نهضروا على scoliose، واحد الموضوع اللي مهم بزاف. في هذه الحلقة غادي نكتشفوا علاش الكرسي ديال الظهر هو الاداة الانجع باش نوقفوا التطور ديال الاعوجاج ونتفاداو في غالبية الحالات العملية الجراحية. ال scoliose ماشي غير وقفه خايبة وصافي، هو اعوجاج ديال العمود الفقري في ثلاثة الابعاد. الا ما تعالج يقدر يزيد يتفاقم، خصوصا في الفترة ديال النمو السريع. الكرسي هو علاج اورتوبيدي تيتصايب على قد الواحد. الهدف الاساسي ديالو يوقف العوجاج ما يزيدش ويخلينا نتفاداو العملية الجراحية. هو تيدير ضغطات باش يصحح التشوه ويخلي النمو يمشي بطريقة مزيانه. الامل عنده سميه محمد، تم التشخيص ديالو ب scoliose dorsolombaire خطير، والعملية الجراحية كانت هي الخيار الوحيد. ولكن بفضل المواكبه الخبيرة ديال اورتو سمايلينغ والدقه ديال الكرسي المصنوع على قياسه، العوجاج نقص بشكل كبير. محمد دابا كيعيش حياة عادية ونشيطه، وهذه هي البرهان على ان الالتزام بالعلاج كيعطي نتائج رائعة. الابتسامة ديالو هي احسن تصحيح عندنا. قبل كنت كنحس بآلام قوية بزاف في لور ظهري، ما كنتش كنقدر نبقى واقف بزاف بلا ما نضرني ظهري. فاش الطبيب هضر لي على الكرسي خفت يكون ثقيل او باين او يعذبني، ولكن في مركز اورتو سمايلينغ طمانوني. الكرسي صايبوه على قدي بالعبار، so كنحس بواحد الدعم والمساندة ماشي عادية. الحريق مشى، وفي التصاور ديال الراديو كنشوف ظهري ولا مقاد تقريبا، ما بقاش عائق، بالعكس ولا قوة ليا. بصراحة شكرا بزاف للفريق كامل. الفعالية ديال الكرسي كتعلق بالالتزام بلبسه، غالبا اكثر من 18 ساعة في النهار بالنسبة للصغار اللي مازال تيكبروا. هذا الالتزام ضروري ولكن حاسم باش يشد الظهر بلاصتو. والمتابعة المنتظمة مع الطبيب وال orthoprothésiste مهمة بزاف باش نشوفوا التقدم. الكرسي ما خصوش يكون عائق، نقدروا نديروا الرياضة إلا إلا قال الطبيب العكس، وكاع الأنشطة اليومية. هو مساندة ماشي تقييد. الكرسي هو خطوة مهمة لظهر مقاد وحياة بلا أوجاع. خليك ملتزم، خليك إيجابي، وعطي الجسم ديالك أحسن فرصة باش يتقوم. ما تخليوش ال scoliose يزيد يتفاقم. اذا كان عندك ادنى شك او كنتي كتقلب على ال orthoprothésiste اللي يناسبك، ثق في الخبرة ديالنا. عيط لمركز اورتو سمايلينغ اليوم باش تاخذ تشخيص اولي او تنظم الصنع ديال الكرسي على قياسك. ظهر ولدك او بنتك يستاهل احسن رعايه. شكرا بزاف على المتابعة. تابوناو باش ما يفوتكم حتى نصيحة جديدة، والأهم من هادشي تهلاو في راسكم. إلى اللقاء القريب في قناة أورتو سمايلينغ.